سلام الله عليكم اعزائي الكرام، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا واللي غادي نشوفوا فيه مواضيع وغادي نشوفوا فيه ما استجد من اخبار. اذا فالموضوع الاول اللي غادي نبداو به هو كيتعلق بواحد الجمعيه اللي دخلت للدفاع عن ضحايا الطرد التعسفي من الجزائر، ما سمي بالمسيره الكحله. ثم غادي نشوفوا في موضوع ثاني ان الجزائر تقحم ايطاليا في ازمتها مع فرنسا. واخيرا غنشوفوا موضوع تيتعلق بتسريب وثيقه هزت نظام الكبرانات بالجزائر، فخليكم معايا حتى الاخير الفيديو. اذا فمن بعد تنظيم المسيره الخضراء واللي نظمها الراحل الحسن الثاني طيب الله ثراه، فالجزائر ما عجبهاش الحال، لانه على اثر المسيره الخضراء واللي كانت سلميه كيف كتعرفوا انه تم استرجاع الاقاليم الصحراويه. لكن هنا الجزائر تدخلت في عهد الهواري بومدين، بحيث انه قال هذيك 350 ألف مغربي اللي شاركوا في المسيره الخضراء فانا غادي ندير مسيره كحله، وهذه المسيره الكحله قال بانه غادي يطرد المغاربه اللي متواجدين بالجزائر، وفعلا داكشي اللي دار. فتزامنات القضيه مع صبيحه يعني يوم عيد الاضحى، ففي عيد الاضحى ما خلاش الناس تعيد على خاطرها، ويعني كان واحد الطرد اللي هو تعسفي، بحيث انه المغاربه خلاو الممتلكات ديالهم، خلاو حوايجهم، خلاو الاوراق ديالهم، ما عندهمش حتى باش يثبتوا الهويه ديالهم، اجرى عليهم يعني بدون رحمه ولا شفقه. علما انه استرجاع الاراضي الصحراويه اللي كانت محتله من طرف اسبانيا. اذا هنا غتقولوا لي اشنو هو دخل الجزائر واللي هي اليوم تتقول لك انا غير مسؤول، انا ماشي طرف في هذا النزاع وانا غير مسؤول. ولكن ملي كنجي نشوفوا يعني البدايات الاولى، الاراضي هي كانت محتله من طرف اسبانيا، المغرب دار مسيره خضراء وسلميه باش يرجع الاقاليم الصحراويه ديالو من يد الاستعمار الاسباني، فهنا الجزائر كتدخل وكتطرد المغاربه عنوة وكطردهم كأخذ بالثأر. علاش المغرب يدير مسيرة خضراء؟ إذن فهاد الأسر المغربية صراحة كانت تكون دعوة في هذيك الوقيته، كانت تكون دعوة قضائية ضد المسؤولين على هاد الجريمة هذه وعلى هاد الانتهاكات هذه اللي هي جسيمة، وانتهاكات اللي هي نفسية كذلك، لأن هاد الأسر هذه اللي تشتات، كاين اللي مثلا مغربية مزوجة جزائري ففرقوهم، المغربية رجعت الحالة الجزائري خلاوه. إذن فهذا الأمر هذا فهو غير منطقي. الجزائر اليوم اللي كتكلم على الصهاينة وكتقول بني صهيون يعني بعبارات اللي هي قدحيات تقدح بها المغرب، فبني صهيون هم اللي طردوا المغاربة يوم العيد. المغاربة يوم العيد، وعيد اللي هو يوم كبير عند الله، عيد الأضحى ليس كسائر الأعياد، وما رحموهمش وطردوهم. إذن واش هادو الناس اللي هما مسلمين؟ واش هادو كيعرفوا شنو هي المله وكيعرفوا شنو هو الدين وتيعرفوا شنو هو الاسلام وتيعرفوا شنو هي الاخوه، كيعرفوا شنو هو حسن الجوار الى غير ذلك؟ اذا فهم ما كيعرفوش، اذا طردوهم بدون رحمه كما قلت. فاليوم تدخل على الخط جمعيه مغربيه اللي نظمت جلسات الاستماع لهؤلاء الاسر، غادي يسجلوا يعني ديك الحكايه ديالهم، غادي يسجلوا المعاناه ديالهم ذاك النهار، اشنو وقع وكيفاش وقع الى اخره، وشنو كان عندهم. كاين اللي كانت عنده الممتلكات ديالو راه سمح فيها خلاها الدوالي، كاين اللي يعني خلاو كل شيء، صيفطوهم هكذاك حفاة عراة كما نقولوا بلا والو، صيفطوهم في ديك الحاله. اذا فكيف ما قلت هذه الجمعيه هذه دخلت على الخط وكدير جلسات ديال الاستماع، لانها غادي تسجل هذا الشيء هذا، وهذه الشهادات هذه غتبقى مسجله وموثقه. وهنا ستقوم برفع دعوى قضائية ضد المسؤولين الجزائريين المعنيين أمام القضاء الدولي، يعني ليأخذ الحق لهاد الناس هادو. علاش قلت كنت دارت في الوقيته ديالها؟ لانه كاين مجموعه ديال المسؤولين اللي غادي يكونوا ماتوا. اذا فالهواري بومدين اللي كان في ديك الوقيته يعني يا ريت لو كان دارت داكشي. علاش كنقول اذا فالهواري بومدين ما رحمهمش، ما عقلش عليهم نهائيا، لانه كان انسان حاقد. ولو انه كيقول لك اذكروا امواتكم بخير، ولكن الا خلاو لينا شي خير اللي غادي نذكروهم به، ولكن الا خلاو غير الاحقاد وخلاو غير الفتنه وزرعوا غير المشاكل من وراهم ومشاو خلاوها يعني كتوارث
جيل بعد جيل، راه هذا هو اللي كنشوفوا القاده يزرعون الفتنه في الشباب ديال اليوم. يعني الاجيال اللي هي قادمه كيزرعوا لهم الفتنه وكيزرعوا لهم الحقد في القلوب ديالهم ضد المغرب. هذا هو المشكل المطروح. اذا فاليوم هذا غادي يكون رد الاعتبار لهؤلاء الناس. فهذا خبر اللي هو مزيان وكان يدار من شحال هادي، ولكن معليش يعني كل حاجه كتجي في وقتها. كموضوع ثاني غادي نشوفوا ان الجزائر تقحم ايطاليا في الخلاف ديالها مع فرنسا. كنذكروا جميع الرئيس الايطالي اللي كان دار زياره الى الجزائر. اذا فهذيك الزياره كان عندها واحد الهدف، يعني في حينها ما عرفناش شنو هو الهدف الرئيسي هدف اللي كان هو يعني انها تحاول تدخل ايطاليا بواحد الطريقه جهنميه، بواحد الخطه جهنميه باش يعني باش تكيد لفرنسا وباش ايطاليا توضعها يعني في واحد الفتنه وتوضع واحد تأزم لها الوضع مع فرنسا. فالجزائر معروفه بهذه الخطط هذه، ما دارت هذا الشيء هذا مع اسبانيا والمغرب، حتى ان اسبانيا خرجت وفضحات هذا الامر هذا. اذا فمن بعد 18 سنه والجزائر تنتظر تكون عندها شي زياره ديال رئيس ايطالي. فجاء الوقت وجاء الرئيس وحضر، وكنذكروا جميع بانهم عطاه واحد الحصان اللي قالوا بانه حصان اللي هو عربي الى اخره، اسمه فولاد اظن، يعني وقاموا باسقاطات يعني تشبيه هذا الحصان مع حصان نابليون بونابرت، ولكن المغاربه راهم شبهوه بالبغل الله يرضي عليهم. حصان لا يمت لحصان نابليون بونابرت في ديك الوقيته، يعني الحصان العربي الاصيل راه كتكون عنده يا واحد الوقفه واحد انت كتشهى، انت بنادم تتشوف الحصان تبارك الله بلا ما كتشعر تتقول تبارك الله. حصان كيكون زوين كيكون جميل، تتكون عنده واحد الوقفه في شكل الى اخره. يعني الحصان العربي عنده مواصفات اللي هي خاصه، العين ديالو كي دايره الظهر الى اخره. ما علينا. إذا فبالنسبة هنا سؤال المطروح وهو قلنا شنو هو الهدف ديال هذه الزيارة هذه، والهدف اللي عرفناه فيما بعد وهو أن الجزائر يعني عندها أهداف اللي هي كتعلق بالتوظيف التاريخي لإيطاليا ولأحد أهم الشخصيات من بعد الحرب العالمية الثانية. وضفات هذه الشخصية هذه الإيطالية في الصراع ديالها مع فرنسا أو مع الذاكرة التاريخية، يعني بحكم أن إيمانويل ماكرون راه قال لها أنت الجزائر ما كنتيش موجودة لولا فرنسا، لما كنتي أصلا يعني فرنسا اللي وجدتك وعطاتك الاسم إلى آخره. وسبق ودرجنا يعني الوثائق بالأدلة بأنه فعلا فرنسا هي اللي اختارت لها اسم الجزائر، أما هي ما كانش عندها اسم، كانت يعني مستعمرة تركية حينها، لكن الجزائر ما تقبلهاش هذا الامر هذا. اذا فتتقلب على الخطط باش باغيه تبين بانها فعلا دوله اللي هي دوله عندها تاريخ اللي هو عميق وضاربه كما تيقولوا. اذا هنا الجزائر اخذت الاسم ديال الشخصيه اللي هي تاريخيه، يعني كانت من بعد الحرب العالميه الثانيه اللي هو إنريكو ماتي، وطلقات هذا الاسم هذا على حديقه. إذا فهنا تلقت انتقادات لاذعة، وهي أنه هذه الشخصية اللي هي قالت بأنها تاريخية وقادت الثورة الجزائرية إلى آخره، يعني هذه الشخصية كان لازم أنها يعني تعطي الاسم ديالها لواحد الحاجة اللي هي زوينة ماشي الحديقة. يعني كان الأجدر أن هذه الشخصية هذه تستاهل شي حاجة أحسن من الحديقة، ماشي نطلقوا الاسم ديالها على الحديقة. وبذلك باش نبينوا بانه راه الجزائر في ديك الفتره راه هي موجوده، وراه شكون اللي كان قائد الثوره في الجزائر والى اخره الى اخره. وهنا غير باش هي تساطح كما تنقولوا ايطاليا مع فرنسا. اذا فهذا الامر هذا لا يحسب لها، وكيف ما قلت تلقت انتقادات اللي هي عديده. لكن إذا كنت في الجزائر فلا تستغرب، هذه هي اللي غادي نقدر نقول. ثم في موضوع ثالث وأخير اللي كيتعلق بوثيقة سرية تهز نظام الكابرانات. حسب وسائل إعلام جزائرية أن شنقريحة الرئيس الفعلي للنظام العسكري الجزائري وجه تعليماته إلى القاضي، يعني القاضي تحقيق بولاية البليدة، وباش يوضع الجنرال محمد قيدي كيف كتعرفوا يوضعوا في السجن، هو رهن يعني التحقيقات الى اخره. هذا الى خلاو حي الى ما واحد شويه يعني صفاوها ليه حتى هو.
وهنا واحد النقطة اللي هي مهمة فيما يخص قايدي، كنت شرت النقط اللي هي خفيفة، ولكن هنا اللي بغيت نقول وهو أن الجنرال قايدي فهو محبوب عند الشعب الجزائري، محبوب في صفوف الجيش الجزائري، محبوب في صفوف الجنرالات كذلك. اللهم شي واحد ولا جوج، طبعا تتكون دائما الغيرة في الميدان ديال العمل، كتكون دائما الغيرة. ثم محبوب كذلك من طرف أمريكا، يعني إعلام اللي هو دولي كيتكلم عليه، أمريكا تكلمت عليه وقالت بأنه أقوى جنرال بالجزائر. إذا في نظركم واش شنقريحة غادي يتقبل هذا الأمر هذا؟ واش شنقريحة غادي يقبل أن أمريكا تعتبر قايدي هو أقوى جنرال في الجزائر؟ طبعا ما غاديش يتقبل شنقريحة. حنا تنعرفوه كيفاش داير، عنده واحد العقلية يعني متزمتة وتيتقلق دغيا، يعني ديك النرفزة اللي هي خطيرة. ثم يعني في المقابل ألمانيا، يعني قناة تلفزية ألمانية تكلمت على شنقريحة، شنو قالت؟ شبهته بالوحش المتعطش للدماء. إذن هل يستوي هذا وذاك؟ إذن هادو بجوج، واحد مشكور في الجزائر وخارج الجزائر، وواحد لا داخل الجزائر ولا خارج الجزائر مشكور. إذن ضروري أن شنقريحة خصو ينهي هاد السيد هذا القايدي هذا اللي تيتكلموا عليه في كل مكان وتيقارنوهم. يعني راه كاينه واحد المقارنه، ولو ما نجبدوهمش بجوج مي كاينه مقارنه. اذا فغادي يبغي ينهي ليه الكارير ديالو، الخدمه ديالو وحياته حتى هي، الى لقى كيفاش يدير غيصفي عليه، يقول لك هذا اللي تينافسني على الحكم، لانها كانت هناك اخبار يعني روجت على اساس ان اللي ممكن ياخذ البلاصه ديال شنقريحه ولا اللي يكون يعني الجنرال اللي غادي يكون في البلاصه فعلا ديال شنقريحه هو قايدي. اذا فشنقريحه ما غيتقبلش هذا الشيء، طبعا ما غيتقبلوش، غيقول لك انا غادي نطير ليه نحيدو من الطريق قبل كاع ما تكون هذه هي غير هضره، انا غادي نحيدو قبل ما تكون حتى حاجه. اذا لذلك فهو قام بما قام به شنقريحه الان. ثم هناك أخبار تقول أن هذا القاضي نفسه أمر بالتحقيق مع محمد عجرود. محمد عجرود هو قائد الناحية العسكرية السادسة في قضية تبديد أسلحة وذخيرة. إذا دائما هما عندهم مشاكل ديال الأسلحة والذخيرة والوثائق، كأن داك الشيء عندهم زعما غير مفرع، غير أجي وهز ودير اللي بغيتي، ما كاين لا رقيب ولا حسيب. ثم أمر هذا القاضي ايضا بسحب جواز محمد عجرود، يعني كيسحب له الجواز باش حتى الا بغى يسافر ما يلقاش كيفاش يدير، ما عندوش الاوراق ديالو. وحسب مصدر جزائري فان القرار هذا ياتي مباشره بعد تسريب وثيقه سريه. هذه الوثيقه تفيد ان جماعه مسلحه مجهوله قامت بنصب فخ لواحد المجموعه ديال الجنود اللي كيتكونوا من 30 جندي بدولة مالي، وحيث أسفر الهجوم من طرف هذه المجموعة هذه على هؤلاء الجنود، أسفر عن مقتل 13 جندي، وتعرض 4 جنود لجروح بليغة يعني وخطيرة، فيما أصيب 10 جنود آخرين بجروح طفيفة. يعني هذا الشيء هذا اللي وقع هو اللي خلى وهاد الوثيقه هذه بالذات اللي تسربات مع هذا الشيء اللي وقع لهاد الجنود تسبب في واحد الرجه داخل وزاره الدفاع، وهذا اللي خلى شنقريحه يتخذ اجراءات. وكاينه التحقيقات الان بوزاره الدفاع اللي هي ساريات المفعول، يعني اللي هما خدام تيحقوا مع هذا وهذا، وهنا كاينه اعتقالات اخرى. فهذا خلاني انا كمتابعه كنت سائل وتنقول واحد القضيه اللي هي ما عرفتش واش نتوما غادي تمشيو معايا في الخط وتنتوما هاد الفكره هذه غتجي لكم للبال او لا، بحيث انه هذه السنه وحنا كنسمعوا الاعتقالات، كاين اغتيالات في صفوف الضباط وفي صفوف الجنرالات، يعني غير ديك الرؤوس الكبار. انا كنقول بما انه هذا الشيء كامل يعني كيسربوا وثائق، يعني هناك غدر داخل يعني بين هذه الصفوف للحكام، يعني اللي هم الجنرالات الحاليين وخصوصا شنقريحه. زعما واش هادو ما كانوش انهم يتفقوا ويثوروا يعني مباشره ضد شنقريحه؟ لو كان شنقريحه كانوا حيدوه من الحكم شحال هادي.
وجاو بلاصتو شي حد اخر اللي هما غيكونوا متفقين عليه واللي غادي يحكم يعني بالعدل واللي غادي يكون عنده فكر اخر وسياسه اخرى ونهج اخر غير الذي ينهجه شنقريحه. زعما واش ما كانش هاد الناس يتفقوا من شحال هادي ويفضيو كاع هاد الحريره كامله؟ ولا هما كل واحد يعني بوحدو، كل واحد مره كنسمعوا عليه هذا سرب، هذا دار، هذا تغتال، هذا تعتقل، هذا سافر وهرب، هذا يعني روينه صراحه والله الا روينه. عمري ما شفت شي حاجه في شي بلاد بحال هادي. يا اما كتكون ثوره مره واحده كيقربلوها نيشان وكيتقاد الشغل من بعد، ولا كيترون في خطره واحده. اما بحال هذا الشيء هذا داخل وزاره الدفاع، داخل صفوف الجيش، الضباط، الجنرالات، يعني مشاكل اللي هي عديده يغوص فيها الان الجزائر. اذا هذا هو الفيديو ديال اليوم، فكنتمنى انكم تخليوا لي تعاليق ديالكم او الاراء ديالكم في تعاليق. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم.